السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم. إن شاء الله هذه الحلقة هتكون بعنوان الناسخ والمنسوخ في الكتاب المقدس. في الحقيقة إن النصارى بتحتج دوما على المسلمين، وبتقول إن المسلمين لديهم في كتبهم ناسخ ومنسوخ، وتدعي النصارى أن الكتاب المقدس كله لا يوجد به شيء اسمه الناسخ والمنسوخ أبدا. لكن هذا الكلام يخالف كلام بولس في نص عبرانيين 7:18. يقول النص: وهكذا نسخت الوصية السابقة لضعفها وقلة فائدتها. وهكذا نسخت الوصية السابقة لضعفها وقلة فائدتها. يعني ايه الكلام ده؟ يعني في الكتاب المقدس نسخ، وهذا هو معنى النسخ. وصية نسخت يعني اتشالت او ازيلت لانها اصبحت في وقت من الاوقات ضعيفة وقليلة الفائدة، وهذا هو ايه؟ هذا هو مفهوم النسخ. هذا الكلام عبرانيين 7:18 في الترجمة اليسوعية الحديثة. طيب تعالوا كده نشوف مجموعة من الناسخ والمنسوخ في الكتاب المقدس. فنجد مثلا على سبيل المثال حل وتحريم الحيوانات. نجد في تكوين 9:3: كل دابة حية تكون لكم طعاما كالعشب الأخضر دفعت إليكم الجميع. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ان كل الحيوانات اللي موجودة حلال لكم تأكلوها، كل الدواب، مفيش اي مشاكل، مفيش اي حاجات محرمة. لكن لويين 11:4 يقول: إلا هذه فلا تأكلوها مما يكتر ومما يشق الظلف، الجمل لأنه يكتر لكنه لا يشق ظلفا فهو نجس لكم، والوبر لأنه يكتر لكنه لا يشق ظلفا فهو نجس لكم، والأرنب لأنه يكتر لكنه لا يشق ظلفا فهو نجس لكم، والخنزير لأنه يشق ظلفا ويقسمه ظلفين لكنه لا يكتر فهو نجس لكم، ومن لحمها لا تأكلوا وجثثها لا تلمسوا إنها نجسة لكم. يبقى هذا الكلام معناه أن الله حرم بعض أنواع الحيوانات مثل الجمل والأرنب والخنزير. يبقى هنا في تحريم لبعض الدواب، وفي نص التكوين كان كل الدواب حلال. يبقى شيء كان حلال ثم حرم، ده اسمه الناسخ والمنسوخ. يؤكد هذا الكلام أيضا تثنية 14:7. النص بيقول: إلا هذه فلا تأكلوها مما يكتر ومما يشق الظلف المنقسم، الجمل والأرنب والوبر، لأنها تكتر لكنها لا تشق ظلفا فهي نجسة لكم، والخنزير لأنه يشق الظلف لكنه لا يكتر فهو نجس لكم، فمن لحمها لا تأكلوا وجثثها لا تلمسوا. يبقى الكلام دوت يؤكد لوين 11:4 أن الله حرم بعض الحيوانات مثل الجمل والأرنب والخنزير، وقبل كده ما كانوش محرمين كما جاء في تكوين 9:3: كل دابة حية تكون لكم طعاما. يبقى ده اسمه ايه؟ اسمه النسخ. طيب تعالى كده نشوف موضوع تاني في النسخ والمنسوخ في الكتاب المقدس، وهو حكم القسم والحلفان. في متى 5:33 يقول النص: أيضا سمعتم أنه قيل للقدماء لا تحنث بل أوفي للرب أقسامك، وأما أنا فأقول لكم لا تحلفوا البتة، لا بالسماء لأنها كرسي الله، ولا بالأرض لأنها موطئ قدميه، ولا بأورشليم لأنها مدينة الملك العظيم، ولا تحلف برأسك لأنك لا تقدر أن تجعل شعرة واحدة بيضاء أو سوداء، بل ليكن كلامكم نعم نعم لا لا، وما زاد على ذلك فهو من الشرير. يبقى هذا الكلام معناه ايه؟ ان القسم كان حلال في العهد القديم، اما في العهد الجديد فاصبح محرم. طيب شيء كان مباح وبعدين اصبح غير مباح، يبقى دوت اسمه ايه؟ اسمه الناسخ والمنسوخ. طيب تعالوا كده نشوف موضوع تاني اللي هو الجمع بين الاختين. في الحقيقة ان موضوع الجمع بين الاختين دوت فيه ايضا ناسخ ومنسوخ. يعني سيدنا يعقوب عليه السلام جمع بين الأختين كما يقول الكتاب المقدس: ليئة وراحيل، واتخذهم زوجتين له. ازاي الكلام ده؟ في تكوين 29:15:
يقول النص: ثم قال لابان ليعقوب: ألا إنك أخي تخدمني مجانا، أخبرني ما أجرتك. في واحد اسمه لابان قال لسيدنا يعقوب: أنت بتخدمني، قول لي إيه هي أجرتك اللي ممكن أديها لك. وكان للابان ابنتان، اسم الكبرى ليئة واسم الصغرى راحيل. لابان كان عنده بنتين، واحدة كبيرة اسمها ليئة وواحدة صغيرة اسمها راحيل. وكانت عين ليئة ضعيفتين، يعني كان نظرها ضعيف، وأما راحيل فكانت حسنة الصورة وحسنة المنظر، يعني راحيل دي كانت جميلة. وأحب يعقوب راحيل، فقال: أخدمك 7 سنين براحيل ابنتك الصغرى. قال له: احنا نتفق ان انا هشتغل عندك 7 سنين على اساس ان انت تجوزني ابنتك الصغرى راحيل. فقال لابان: انا اعطيك اياها احسن من اعطيها لرجل اخر اقم عندي، يعني انت اولى من الغريب، واتفقنا تشتغل 7 سنين اديك راحيل. فخدم يعقوب براحيل 7 سنين، وكانت في عينيه كأيام قليلة بسبب محبته له، يعني الأيام جرت بسرعة لأنه كان بيحب راحيل. ثم قال يعقوب للابان: أعطني امرأتي، لأن أيامي قد كملت فأدخل عليها. قال له: خلاص ال7 سنين خلصوا، واديني بقى راحيل إيه؟ زوجتي. فجمع لابان جميع أهل المكان وصنع وليمة. وكان في المساء أنه أخذ ليئة ابنته وأتى بها إليه فدخل عليها. يعني لابان ضحك على يعقوب، وبدل ما يعطيه راحيل أعطاه ليئة اللي كانت عينيها ضعيفتين وأقل جمالا من مين؟ من راحيل. وأعطى لابان زلفة جاريته لليئة ابنته جارية، وجاب لها كمان جارية اسمها زلفة. وفي الصباح إذا هي ليئة، فقال للابان: ما هذا الذي صنعت بي؟ أليس براحيل خدمت عندك، فلماذا خدعتني؟ يعقوب قال له: انت ليه ضحكت عليا واديتني راحيل بدلا من ليئة؟ احنا ما اتفقناش على كده. فقال لابان: لا يفعل هكذا في مكاننا، ان تعطى الصغيرة قبل البكر. قال له: احنا عندنا عادات وتقاليد، ما ينفعش ان الصغيرة تتجوز قبل الكبيرة، الناس تاكل وشي. اكمل اسبوع هذه فنعطيك تلك ايضا بالخدمة التي تخدمني ايضا 7 سنين اخرى. قال له: يعني كمان 7 سنين تخدمهم لي، وانا اديك مين؟ اديك راحيل اللي انت بتحبها. ففعل يعقوب هكذا، فاكمل اسبوع هذه فاعطاه راحيل ابنته زوجة له. بعد كده ال7 سنين خلصوا، ويعقوب تزوج من راحيل، وبذلك يكون جمع ما بين مين؟ يكون جمع ما بين ليئة وراحيل الاخوات. طيب، لكن الكلام ده كله نسخ في شريعة موسى. الكلام ده في لاويين 18 ولا تأخذ امرأة على أختها للضر لتكشف عورتها معها في حياتها. يعني مش ممكن ان واحد يتزوج اخت زوجته، مش ممكن يجمع ايه؟ مش ممكن يجمع بينهم. تمام؟ يبقى هذا هو الناسخ والمنسوخ في الكتاب المقدس. نشوف موضوع تاني اللي هو الزواج من العامة. في موضوع الزواج من العامة نجد في خروج 26 أن أبو موسى وهارون تزوج عمته يوكابد. خروج 26: وأخذ عمرام يوكابد عمته زوجة له، فولدت له هارون وموسى. يبقى ايه اللي حصل؟ عمرام أبو موسى وهارون يتجوز عمته، لكن هذا الكلام نسخ في شريعة موسى. لاويين 18-12: عورة أخت أبيك لا تكشف، إنها قريبة أبيك. عورة أخت أبيك لا تكشف، إنها قريبة أبيك. يعني ما ينفعش الواحد يتجوز إيه؟ يتجوز عمته. وقبل كده موسى نفسه أمه تبقى عمة أبوه. يبقى هذا الكلام اسمه إيه؟ اسمه نسخ. لاويين 20-19 يؤكد هذا الكلام: عورة أخت أمك أو أخت أبيك
لا تكشف. يعني ايه؟ يعني ما ينفعش واحد يتزوج اخت ابوه اللي هي ايه عمته، لكن نجد ان ابو موسى نفسه تزوج من عمته، ولكن هذا الحكم ايه؟ هذا الحكم تم نسخه. تمام. يبقى شفنا مواضيع من مواضيع النسخ والمنسوخ في الكتاب المقدس. نكمل إن شاء الله الحلقة القادمة بقية النسخ والمنسوخ. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.